صباح الخير، شكرا جزيلا لكم. اكو اخبار حلوه. حاليا طلعنا من السيد امين بغداد المحترم، احنا هسه بالامانة اصلا. فماريا، شنو اللي صار بالموجز؟ احكي لي. الحمد لله والشكر. حاليا كنت متواجدة ويا معالي امين بغداد، ووجه بمحاسبه اللي المقصرين. قصروا، اي، بشغلهم. وسوالي ال food truck مالتي، قال لي بعد ساعة يكمل ان شاء الله يا ربي وتبلشين بشغلك. حلو. واحنا كنا وياك واخوتك وساندين الك من بدايته لحد الان، جدا اشكرك، الحمد لله. حل الموضوع ان شاء الله. الحمد لله والشكر. وراح يمشون. ان شاء الله. ان شاء الله. واكيد ماريا تستاهل أكيد أكثر. ننتظر وشكراً الموافقات لدعمكم الرسمية. مرة ثانية. إن شاء الله. حسن، شكرا لكم، لولاكم ما أي كان والله. يصير كل شكراً هذا. للناس اللي دائما سندتني ودعمتني. شكرا. كلها وجهت شكرا لكم. كنت تتوقعين انه ينحل الموضوع بهالسهوله؟ لا. مو قلت لك لأنه- اكو ناس تشتغل والله. بهالبلد هذا. هذه يعني الابتسامة شكراً. عكس الدمعة اللي كانت البارحة اللي بكتنا وبكت الحمد الدنيا لله. كلها. هذه بكت كل الابتسامة. العراق. الحمد لله. شكرا، شكرا جزيلا، في امان الله، انتظرونا. تعالوا اليوم وياي اخذكم لعربتي الملكية، تعتبر افضل مصدر رزق لعائلتي وكل انسان يطمح لعمله. اول شيء اتوكل على الله وابدي احضر الاوردرات، ما انسى نظافة المطبخ لان تعتبر اهم مسؤولية على عربتي الملكية. تحضيرات order اليوم: الريزو مع صلصة جبن خاصة لماريا فود مع برجر بركاني، والجبن والريزو دمار، طعمه ياخذك العالم ثاني. ونقول الإرادة تصنع المستحيل. عنواننا الكرادة، ساحة الواثق. تعالوا نورونا، bye bye. ماكو بكي. الموضوع انحل. انحل. احنا جينا هنا نقول لك الموضوع انحل. انحل. تمام، لا تبكين ولا سمعينا هذا صوت اللي سمعينا صار. صوت. اولا خلنا قد اعطيتني؟ قد اعطيتني والله؟ كم مليون؟ والله يقول لي توعينا يا جدنا، والله تبرعوا. يا كم مليون تبغى؟ انا فخر من المرأة العراقية. والله فخر وتاج راسك. يقول لي من يصدق اكو الله يجي يفتح ماريا، علي الله شلون؟ يصدق، ماريا. والله يقول لي أكو ماريا. الله. ماريا، انت يجوز تكذبين وانا اكذب. لا. يجوز عمار يكذب. لا، حشا. بس الله اللي يدري. حلو، الله اللي يدري بالموضوع. الله عليك، احنا اخذنا منك لفه بلاش. والله العظيم. الله عليك. لا والله. زين، هذا ايش قد سافل هذا العاد؟ ايش قد سافل؟ دعموني، يقول لي احنا جايين على ندعمك اخويا. يقول لي اطلع عليك، هو ساند اشيلك. بس سؤال ماريا، سؤال قبل، انت عندك امر بلديه لو لا؟ انا عندي امر من امين بغداد رسميا، تواصلنا ويا الامين، قال ما ندري بهاي الجهة من عز، قال واحنا اخوتك، قال بس ما نعرف من ذول. انا هسه خايفة اصلا. لا، بس علي اسمع لي، علي شوف بعد. أي. علي اتصل بي هسه، احنا بالطريق. أي. حتى تكونين على انا، شوفي، انا وياك يا. كنا احنا شنو لازم الانسان اللي تماطول عندك امر، شوفي سجاد بصفك، قلنا له ما عنده امر بلديه، اتصل خطيه رئيس مكتب الوزراء خلف الله عليه. تدرين انت حالك من حال الف مليون مشكلة ما بالعراق. احنا قلنا نشعر ترى بالذنب. انا أي. ليش انا مو بنت العراق؟ ليش ما لا، انت مو بنت انت بتنا، تعرفين شنو؟ ليش ما يتفاهم فيا؟ لا، لا. لا، ليش جويت ما مطعمي؟ لا، ما والله ينفع. 14 ساعة أستاذ والله العظيم. لا. استاذ عمار. مدير التجاوزات هذا. هاي هسه هي، لا، اسمع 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 الان، اسمع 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 يا رجال، اخوي، اسمع الان، انت live ورئيس الوزراء يشوفك، احكي، تفضل، وجهي له رسالة. أي. رسالتي وجهي له رئيس رسالة. رئيس الوزراء، اني أستاذ ياسر اني حبيبي، هسه لانه قالوا لي انت رعاية ليالي الكنز عندك فلوس وتهددت. اني باع مكان رزقي والبنات اللي وياي كلها هجم. اني مين الاقي الحماية؟ اني بنت العراق.